على بركة الله. دونك لي تيب دو تري اللي كاينين كاينين 3 تيب 3 تيب دو تري. دونك كاين 3 تيب دو تري. كاين par sélection, كاين par bulle ولا le tri à bulle, et le tri par insertion. دونك هادو هما لي 3 تيب لو بلو بوبولير، ماشي هما اللي كاينين. راه كاين كما قال صديق، قالنا كاين لو تري رابيد حتى هو كاين بزاف، كل واحد علاش كيتبازا. دونك هادو هما اللي زعما بي ريبونديو اللي كيتحطوا بزاف في لي كور ديال لي بروف ولا يتبازاو لي زيكزام عليهم. دونك اول حاجه نشوفوا لو تري par sélection. دونك باش نفهموا هاد لو تري بار سيليكسيون نحطوا واحد ليكزامبل ديال طابلو. عندنا طابلو ما نكبروش بزاف باش نتحكموا في لا سيميلاسيون ديالنا. غنحط فيه 5 د لي زيليمون 0 1 2 3 4. نديرو باغ اكزومبل هنا عندي 5، هنا عندي 2، هنا عندي 7، هنا عندي 9 وهنا عندي 1. داكوغ. دونك اللي بالاحمر لي زانديس، وهادو هما لي زيليمون اللي عندي في المثال ان طابلو دو تيب انت. داكوغ. اللي مطلوب مني انايا في الريزولتا انني ندير لو تري بار اوردر كرواسون. داكوغ. نديرو لو تري بار اوردر كرواسون لو تيب. دونك بار اوردر كرواسون شنو خصني نلقى في الريزولتا؟ نلقى واحد لو طابلو اللي في الاخر نتريي. دونك في الريزولتا فينال خصني نلقى نورمالمون، خصني نلقى هنايا 1، هنايا 2، هنايا 5، هنايا 7 وهنايا 9. داكوغ. دونك هادي هي الريزولتا فينال اللي خصني نوصل لها انا نورمال. دونك بار سيليكسيون شنو كتعني؟ دونك مادام انا غادي نقلب على باغي ندير لو تري بار سيليكسيون، دونك خصني نسيليكسيوني اولا لو مينيموم. دونك داك لو مينيموم هو نرجعو في الاول. نشوفوا لا ميثود. دونك بحال هنايا غادي ندخل لو طابلو. انا نورمالمون فاش كنبروغرامي انا ما عارفش لو طابلو شنو هما لي نومبر اللي فيه. المثال عطيت هو ديجا عامر ولا عطيت ليوتيليزاتور هو يعمر. دونك انا ما عارفش لي نومبر اللي فيه. انا باش نقلب على المينيموم غادي نبروبوزي كو هذا هو المينيموم. هذا هو المينيموم الاول. ها وغادي نبقى نقارنو. دونك المينيموم شكون هو هنايا؟ هو 5. داكوغ. د لانديس 0. غادي نقارنو مع الثاني. سي هاد المينيموم سي هاد المينيموم كبر من ليليمون الثاني اللي هو هذا. نديرو دونك سي هاد المينيموم. دونك المينيموم هو 5 كما كتشوفوا. غنقارنو مع هاد لاكاس.
الا كان كبر هذا كبر من هذا، دونك راه ماشي هذا هو المينيموم، هو هذا. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نغير المينيموم. تعوض ما تبقى لي سيدي 5 غادي نرجعها 2 نشونجي. دونك انت لاحظ سي، دونك لا كونديسيون سي داخله، هي ولات هنا 2. عاوتاني غادي نمشي نكمل المقارنه ديالي. دونك هذا هو المينيموم، الانديس ديالو هو 1. غنمشي غادي نشوف هنايا واش هذا المينيموم كبر من هذا. لا، لا كونديسيون يفو. دونك نمشي نقارن هذا المينيموم واش كبر من هذا. لا. واش المينيموم كبر من هذا ليليمون؟ وي، 2 est supérieur à 1. دونك المينيموم شكون هو في الحقيقه؟ هو 1. المينيموم هو 1. داكور. دونك انا فاش لقيت المينيموم، دونك هنايا لا لاحظتوا شنو درت؟ مشيت كنقلب غير على المينيموم. هاد ليطاب هادي اللي درنا بيناتنا لا غوشيرش دو مينيموم. دونك فاش لقيت المينيموم شنو خصني ندير؟ جيبو هو الاول. دونك نجيبو هنايا. نورمالمون المينيموم حتى انا باغي ندير لو تري باغ لوردر كرواسون. ايوا هذا اللي كان هنايا في هاد لاكاز، هاد 5 ردها في بلاصه داك العدد نورمالمون. دونك ويبقى شي الاخر داير بحال هكا 2 7 9. دونك واش تتخيل الطابلو؟ مازال ما تتخيل. عندي 1 2 ولكن مازال ما تتخيل الطابلو كامل. داكور. دونك هذا هو البرانسيب. كندير لا ريشيرش دو مينيموم، وبهاد لا ريشيرش دونك منين انا مأكد كو لاكاز الاولى فيها المينيموم، لاكاز الاولى وليت مأكد ان هي اللي فيها المينيموم، دونك ما بقيتش انتريسي ليها. غادي نمشي لو ريست دو طابلو، غادي نتيستي على لو ريست دو طابلو شكون هو المينيموم هنايا. داكور. دونك نفس الخدمه غادي ندير. دونك لاكاز الاولى ما غاديش نهضر معاها. دونك فيها ديجا 1، نهضر مع 9 و5. دونك كنعاود نفس القضيه القبيله. دونك انا لاكاز الاولى ديالي دابا شكون هي؟ هي دو لانديس 1. هذه هي لاكاز الاولى ديالي. من هنا خصني نبدا نورمالمون، من هنا من 1. دونك نورمالمون المينيموم هو اللي كاين في لاكاز 1. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نعطيها المينيموم، غادي نعتبره هو 2. داكور. دونك كنعتبره هو 2 وغادي نمشي نتيستي مع لي زوطخ زيليمون. واش 2 كبر؟ واش المينيموم؟ دونك كنتيستي المينيموم. واش المينيموم كبر من 7؟ لا. واش المينيموم كبر من 9؟ لا. واش المينيموم كبر من 5؟ لا. دونك صافي ما غادي ندير لا ايشونج لا والو. غادي يبقى لي الطابلو هو هذاك، وغادي نمشي البارتي الثانيه. دونك تاكدت ان هنايا كاين المينيموم، وتاكدت ان كاين لو سويفي ديال المينيموم هنايا. دونك انا غادي نهضر غير مع لو ريست دي طابلو، مع 7 و9 و5. داكوغ. دونك هادو هما اللي غنهضر معاهم وندير معاهم لو تيست. الاخرين ما بقاوش كيهموني. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نفس الحاجه اللي درت قبيله، نفس الالغوريثم. غادي نبروبوزي كو لا كاز الاولى، لا بروميير كاز اللي هي دابا ليليمون 2 ولا دانديس 2، هي اللي فيها المينيموم. دونك المينيموم هو 7. دونك كيسيون، واش المينيموم في هذه الحاله كبر من 9؟ لا. واش المينيموم كبر من 5؟ وي. دونك المينيموم شكون هو هنايا؟ هو 5. المينيموم هو 5. فوالا. داكوغ. دونك منين عرفت ان كاين المينيموم شنو خصني ندير؟ خصني ندير ليشونج من هنا لهنا. داكوغ. دونك المره الجايه غادي دونك هنايا عندي لي مينيموم، يعني درتهم 1 2 غتولي لي 5 هنا، والسبعه غادي تجي لي لهنا. داكوغ. وهنايا كاينه 9. دونك دابا لو طابلو ديالي يولي لي هو هذا. داكوغ. دونك هنا غادي نمشي نقلب على لو مينيموم. دائما نفس لو برانسيب.
غادي نحط لو مينيموم ديالي شكون هو 9 هو 9 وغادي نقارنوا واش هاد لو مينيموم كبر من لاكاز اللي من بعدو وي دونك ندير ليشونج ندير لي ليشونج دونك شنو غادي يعطيني دونك الا درت ليشونج داكوغ دونك هنايا كنحصل في الاخر على لو ريزولتا فينال اللي هي عباره على ان طابلو تخي دونك درنا لو تري par la recherche de minimum ou le tri par sélection كنسيليكسيونيو المينيموم وكنشونجيو داكوغ دابا غادي نمشيو نشوفوا الالغوريثم اللي كيعبر على هذا الشيء دونك اول حاجه لي فاريابل اللي كيبان لي اولا في لا ستركتور دو دوني اللي غادي نحتاج هو طابلو الطابلو هذا اللي اختاريت دو تيب الغوريثم دونك قلنا هنايا في لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل دونك عندي واحد لو طابلو 5 في المثال ولا 5 اونتي غنحتاج واحد المين هي اونتي ونحتاج واحد لانديس مين الفاريابل نسميه انديس مين هو انديس مينيموم دونك شنو كنقصد بالانديس مينيموم كاين المينيموم وكاين لانديس ديالو اشاك فوا لقيت واحد المينيموم كان اونغوجيستري المينيموم وكان اونغوجيستري لانديس ديالو بحال في ليكزامبل في الاول المينيموم كان هو 1 دونك لانديس ديالو كان هو شوفوا هنايا في هذا ليكزامبل هذا لانديس هو 4 لانديس ديالو كان هو 4 هنا داكوغ الان هو لانديس ديالو هو 4 باش نعرفوا مع من نديروا له ليشونج ضروري خصني لانديس باش كندير ليشونج انا ما نديرهاش غير مره واحده هذه الخدمه غادي تعاود لي لو ازور دو دونك هنا ندخلوا ولا احتاجينا ديما هذه الخدمه كنديروا دابا هادو لي فاريابل امبورطون ومن بعد الا احتاجيت شي فاريابل نعاود نرجع عندك معاه دونك ديبي دونك اول حاجه كنحط لو طابلو ديالي مثلا اما تعطي ليوتيليزاتور كما قلنا يعمرو اما نتايا طابلو سام عمرو راسك مثلا شنو حطينا 5 2 7 9 دونك لما ندير بوان فيرغول حيت غير الالغوريثم ابخي الا بغيتي تافيشي لو طابلو ديالك باش تشوفوا كيفاش كان في الاول دونك هاد بوغ اي ايكال 0 ان موان 1 فيغ باش نافيشي شنو ندير اكريغ طاب اي غير لافيشاج ديال لو طابلو حنايا اللي كيهمنا هنايا هو لو تري دونك الالغوريثم اللي غادي يدير لو تري هو هذا دونك باش نديرو لو تري عندنا دو شوز جوج الحوايج اساسيين نديرو لا ريشيرش دو مينيموم
داكوغ. وابخي باش تلقى المينيموم ديالك في لو طابلو شنو كنديرو؟ كنديرو واحد لا ميزاجور. mise à jour des valeurs de minimum et indice minimum. تسمحوا لي واحد الدقيقة، عندي لا كونيكسيون ني با ستابل، نحاول ندير 4G، غنحبس غير لونغوجيسترمون. دونك فوالا نكملو. قلنا اول حاجه كنديروا لا ريشيرش دو مينيموم، من بعد كدير لا ميزاجور، كتبدل لومبلاسمون، كتبدل لومبلاسمون ديال المينيموم مع ديك لا فالور اللي كانت ديجا. دونك سا فو دير كنبدلوا لي فالور دو مينيموم اي لانديس مينيموم. دونك كنبداو بواحد لا بوكل بور اي ايكال ا 0، كنبداو من 0 ا ان موان 2. حنا غادي نعرفوا علاش هاد ان موان 2 لا طاي موان 2. هاد ان كنقصد بها لا طاي، لا طاي في هاد الحاله هي 5. دونك نورمالمون كان خصني ندير هنايا ان الفوق نديكلاري ان ايكال، هنايا ندير ان ايكال 5. باش نبقاو في الجينيراليتي، ما نحطش غير واحد لا طاي معينه. دونك هنايا اول حاجه كتحط لي لو مينيموم. شنو هو لو مينيموم؟ لو مينيموم ولا بقيتو عاقلين كنديرو هو داك لاكاز الاول. دونك لاكاز الاول شنو كنعنيو به هنايا؟ هو لو طاب اللي كياخذ لنا اي الاول، غادي ياخذ لي في المثال زيرو، طاب زيرو، ليليمون زيرو هو المي. ولانديس مينيموم، لانديس مينيموم دائما كيكون هو هذا، هو اي. داكوغ. دونك هنا غادي ندخل في بوكل اخرى، دونك بوكل في وسط بوكل. باش كنسالي بوكل في الالغوريثم كنديرو فان بور. دونك هنا مازال ما ساليتش البوكل الاولى. دونك هنايا بور غادي ندخل واحد لا فاريابل جي. جي شنو نقول له؟ ايكال اي بلس 1. انتما تعرفوا علاش فاش غادي نديرو لاسيميلاسيون ا هنايا حد ان موان 1، حيت غادي ندير لو باركور ديال لو طابلو كامل فار سي. غادي ندخل هنايا بسي، هذه هي اللي مهمه، هذه اللي كنت كنهضر عليها قبيله. دونك سي طاب جي، سي طاب جي inférieur de minimum. اولا انا كنت شنو كنت كنقول قبيله؟ لو مينيموم كبر من داك ليليمون اللي من بعدو. انا هنايا كنعبروا عليها بحال اخرى، بحال اما دير هكا اما دير سي لو مينيموم كبر، سي لو مينيموم كبر من طاب جي، لا ميم شوز. داكوغ. نحافظوا على لي نوطاسيون من. دونك الا كانت هاد لا كونديسيون فغي، الوغ قلنا الا كانت لا كونديسيون فغي كتبدل لي لا فالور ديال المينيموم، كترجع المينيموم شكون هو؟ هو الطاب جي نورمال. ولانديس مينيموم ما يبقالناش هو اي، لانديس مينيموم غادي يولي لنا هو جي. دونك هنايا غادي نكونوا سالينا لا كونديسيون سي. واش كاين شي سؤال هنا، شي كيسيون في هاد لابارتي هادي؟ دونك هنايا من بعد أستاذ، وي تما هذيك ان موان دو، قلتي شرح لينا علاش كنتي درتيها تما.
مازال. وي مازال ما غاديش نسالي البروغرام، حيت هذيك فوقاش غنوصل لها. انا هدرت غير على هاد لابارتي. الا كان شي كيستيون هنا، الا كان شي كيستيون هنايا، حيت هاد ان موان دو غادي تبان لنا في لا سيميلاسيون دو بروغرام. علاش ما غاديش نديرو ان موان زا؟ باش غادي نولي داكشي اللي درتو قبيله مانيولمون غنديرو نفس الحاجه، ولكن بليتيليزاسيون دو بروغرام. غادي يبان لك علاش الا درت ان موان زا فين غادي نوصل. داكوغ أستاذ، غادي. تما إلا كان داك الانديس الأولاني هو 1، يعني إي إيكالا 1. وي واش تما غتولي ان موان، غتولي ان موان زان ولا؟ غتولي ان موان زا. صافي. لا تقدر شوف، هو سي ان شوا. راه ماشي هذه نقطه مهمه بعد. بالنسبه لي بروف ديالكم وكذا في ليكزام، فاش كيقول لك اعطيني لو تري ويفرض عليك ان تري، خصك تقول له لو برانسيب. وهذا لو برانسيب كيبان له في البروغرام ديالك اللي كتبتي. ولكن هاد لي ديتاي في المثال يقدر واحد يدير والجي يدير جي ايكالا اي. صحيحه، جي ايكالا اي عاود ما يدير اي بلس 1 يدير جي ايكالا اي. ولكن هنايا الا دار خصو هنايا يدير شنو؟ يدير اي موان زان. خصك ديما تلاحظ شي حوايج، حيت هنايا ما غاديش نبداو من الزيرو. انا باغي نبدا من الزيرو. انا درت اي ايكالا زيرو باش نبدا من لاكاز زيرو. نحط طابلو حدايا باش نفهموا علاش كنهضر. فريمون هاد لو تري هذا ولا لي طابلو خصهم يبانوا لنا قبالتنا باش ليكزومبل يكون باين. دونك انا باغي نبدا من هنا. باغي نعطي المينيموم في الاول هو 5 ونتيستيه مع الاخرين فين هو المينيموم. دونك خصني نبدا من الزيرو. داكشي علاش درت هنايا هاد لو شوا هذا. علاش بديت من اي ايكالا زيرو. وإلا بديت من اي ايكالا زيرو دونك شنو كندير؟ إلا لاحظتوا غادي نبقى نكومباري بين هذا واللي من بعدو. دونك بالتالي فاش غادي نوصل لهذا الاي ايكالا 4، واش غادي نقارنو مع اللي من بعدو؟ ما غاديش نقارنو مع اللي من بعدو، ما كاينش. دونك داكشي علاش بديت من ان موان زان. درت ان موان 2. درت ان موان. دونك هذه غادي تبان لنا مزيان ابخي فاش نديرو لا سيميلاسيون. دونك شنو هنايا؟ دونك من بعد شنو درت في هاد لابارتي؟ هاد لابارتي سي لا ريشيرش دو مينيموم. هنايا قلبت على المينيموم. ريشيرش دو مينيموم. داكوغ. من بعد فاش قلنا كنديروا لا ريشيرش دو مينيموم كنديروا الميزاجور. انا في البارتي الاولى لقيت المينيموم هو هذا. دونك كنرجع هذا لهنا وهذا يرجع لهنا. داكوغ. هادشي اللي كاين. هادشي اللي غادي ندير دابا. دونك وغادي نعبر عليه بهاد لي انستركسيون هادو. دونك كندير طابل انديس مينيموم. انا عندي الانديس مينيموم. دونك في الباركور الاول شنو غيكون المينيموم؟ المينيموم هو واحد. والانديس مينيموم هو 4. الانديس مينيموم هو 4. دونك شنو غادي انا باش نشونجي؟ دونك غنقول الانديس مينيموم طابلو d'aنديس مينيموم بحال اللي قلت طاب 4. شنو غادي نحط فيها؟ غادي نحط فيها الخمسة. دونك طاب 0. طاب 0 ما غاديش نقول طاب 0، غادي نقول طاب اي. دابا كنديروا لافيكتاسيون هكا. دونك طاب اي، حيت اي في هذه الحاله ايكالا 0. بوغ اي ايكالا 0. داكور. دونك من بعد شنو غادي ندير؟ غادي ندير طاب اي. دونك الطابلو d'aنديس مينيموم حطينا فيه هنا 5 ولات هنا 5، وهذا باقيه فيه 5. دونك شنو خصنا نحطو فيه؟ خصنا نحطو فيه لو مينيموم ترجع فيه 1. دونك كندير طاب اي نافيكتو له المينيموم. داكوغ. وهنايا كندير درت فان بور. دونك هنايا حتى هنايا غنكون درت فان بور. سيتا فان بور. هنايا فاش نسالي هادي غادي ندير فان بور.
هنايا فمراد. دونك دابا جات الوقيته باش ندير لا سيمولاسيون. لا سيمولاسيون ديال هذا البروغرام اللي كتبنا ولا د الالغوريثم. فوالا هذا هو الطابلو ديالي 0 1 2 3 et 4. دونك هنايا قلنا جوج ولا خمسة، جوج، سبعة، تسعود et 1. دونك فاش كنبغي نفهم شي بروغرام دائما كندير لا سيمولاسيون راسي، كنقول بوغ اي ايكال 0 شنو غادي يوقع. بوغ اي ايكال 0، بوغ اي ايكال 0 المينيموم ايكال طاب اي. دونك المينيموم كنافيكتيو له لا فالور دو طاب اي، و اي في هذه اللحظه ايكال 0. دونك باغ ايكيفالونس المينيموم غادي تولي فيه 5 حيت هو طاب 0. والانديس مينيموم شنو غادي يولي فيه؟ غادي نحط فيه اي. دونك في هذه الحاله هي 0. وغادي ندخل لا بوكل ديالي هاد الانديس جي، وغادي ندير بوغ جي ايكال ماشي 0، ما كنبداوش من الزيرو ولكن كنبداو ب اي بلس 1. داكوغ هانتوما تعرفوا هاد اي بلس 1 هي اللي كتخليني نحيد داك ليليمون اللي فيه المينيموم. المهم دونك بوغ جي ايكال اي بلس 1، اي بلس 1 دونك هي 1. دونك 1 0 بلس 1 هي 1، كنبدا بال 1. دونك وغادي ندخل في لا كونديسيون سي شنو قالوا لنا طاب جي. دونك طاب 1 صغر من المينيموم. دونك واش طاب 1 شحال فيها؟ طاب 1 هي جوج، واش صغر من المينيموم؟ المينيموم هو 5. وي لا كونديسيون اي فغي هنا، لا كونديسيون اي فغي. دونك نمشي نيكزيكوتي داكشي اللي في سي شنو كتقول لي؟ دونك المينيموم شنو غادي يولي؟ المينيموم غادي نعطي له طاب جي، طاب وجي شحال؟ جي هي 1. دونك باغ ايكيفالونس المينيموم غادي يولي فيه شحال؟ جوج. داكوغ. اي لانديس مينيموم بدورة حتى هو غادي تحددو. قلنا لانديس مينيموم هو جي، دونك جي هي 1. دونك حنا ولا عندنا مينيموم ولا عندنا انديس مينيموم تغيروا. دونك عاوتاني مازال ما خرجتش من لابوكل، كنعاود بوغ حاولوا ديروا شي سكرين لهذا الالغوريثم باش فاش نهودو كلشي يبقى عنده. بوغ جي ايكال 2. دونك بوغ جي ايكال 2 ندخلوا في لا كونديسيون عاوتاني. دونك سي لو طابلو 2 اولا ليليمون d'aindice 2 واش صغر من المينيموم. واش صغر من المينيموم. دونك هنايا لاحظتوا مازال ما درنا لا ايشونج لا والو، كلشي باقي في بلاصتو. دونك شنو هو طابلو داندي طاب 2 دانديس 2؟ هو 7. دونك هو 7 صغر من المينيموم اللي هو جوج؟ لا، فوق. لا كونديسيون اي فوق. دونك رجع خرج من لا كونديسيون ورجع لي الطابلو. دونك بوغ جي ايكال 3 هاد المره. داكوغ. دونك سي غادي ندخل عاوتاني طاب
دونك شنو قلنا سي طاب 3 دابا واش صغر من المين؟ المين عاقلين المين هو جوج دائما. طاب 3 فيه 9 هذا فيه 9 المين فيه جوج لا كونديسيون اي فو. بور جي دابا دونك كنخرج من لا كونديسيون كنرجع لا بوكل وكان انكريمونتي بور جي ايغال ا 4 داكور. دير سي دابا سي طاب 4 inférieur à 1000 المين شحال فيها؟ فيها 2 وطاب 4 فيها 1 دونك لا كونديسيون اي فغي. دونك كنمشي نكزيكوتي شنو كاين فيها. شنو كاين في لا كونديسيون كتقول لها سيتي الا كانت لا كونديسيون اي فغي اكزيكوتي لي انستركسيون سويفونت. دونك كيولي المينيموم هو طاب جي دونك في هذه الحاله هو طاب 4 داكوغ. دونك المينيموم غادي يولي لي فيه 1 والانديس مينيموم شنو غادي يولي لي فيه جي دونك سي 4 داكوغ. دونك l'indice minimum فيه 4 et le minimum فيه 1. دابا ساليت لا بوكل ديالي داكوغ. اون فوا كتسالي لا بوكل كتخرج لهاد كتلقى هاد لي انستركسيون هادو هما الميزاجور. دونك انا عندي لو طابلو سويفون نعاود نروح دايا. دونك ضروري خصك تفيزياليزي هادشي اللي عندك باش انك تحط لو طابلو ديالك حداك باش خدام. بروف تحت فهم جو بونس العكس. العكس ديالاش؟ زعما الطاب اي هي اللي خصها تكون كتوصوا الطاب ديال الانديس مينيموم اولا. نشوف يبغى الطابلو حدانا. الله داكوغ فين هنايا دوي. فهاديك الاولى طاب اي ماشي هي اللي خصها تكون كتوصوا الطاب دانديس مينيموم. احنا وصلنا لها ونشوفوا واش العكس ولا هادشي اللي خصو يكون داكوغ. حنا وصلنا لها دابا سالينا لا بوكل ديالنا دانديس جي وصلنا ل 4 سالينا وخرجنا لهذا. احنا نشوفوا شنو يوقع. دونك غادي نكزيكوتيو هاد لا بوكل ونشوف داكوغ. دونك هنايا شنو كتقول لنا الانستركسيون كتقول لنا لو طابلو اولا ليليمون اللي فيه لانديس مينيموم. دونك شنو هو 4 هنا ولا لا؟ غوسوا شحال؟ غوسوا طاب اي شحال دابا شباب؟ اي شحال؟ اي شحال خليناها؟ زيرو. راه حنا باقيين بوغ اي ايكالا زيرو ما تنساوش. راه حنا في بوغ اي ايكالا زيرو داكوغ. دونك انا مازال في اي ايكالا زيرو دونك هادشي اللي غادي نديرو فوالا. دونك غوسوا طاب زيرو سي ليكيفالونس ديال ان طاب طاب 4 تولي فيها 5. هادشي اللي كنقصدو هنايا. دونك طاب 4 تولي فيها 5 مزيان. اي شنو قلنا طاب اي طاب اي اللي هي طاب زيرو شنو غادي يولي فيها؟ غيولي فيها المينيموم. المينيموم المثل هو هذا. شحال فيه المينيموم؟ فيه 1. دونك طاب زيرو غادي يولي فيها المينيموم سي ليكيفالون دو طاب زيرو غيولي فيها 1 داكوغ. وغادي نمسحو هادي وغادي نوليو فيها. فهمتوا ليطاب الاولى لو باركور لا ريشيرش دو مينيموم لو ميزاجور. مازال ما وصلناش لداك ان موان 2 مازال هذيك غادي فهمنا في الاخر. الا درنا ان موان 1 غادي يوقع لنا واحد الايرور. مفهومه هنايا هاد لا سيميلاسيون.
دونك نكملوا. دونك هنايا هذه بور اي ايكالا 0، هذه هي الريزولتا اللي حصلنا عليها. غنشوفوا بور اي ايكالا 2 شنو غادي يوقع. دونك سالينا بور اي ايكالا 1 0. دابا بور اي ايكالا 1. بوغ اي ايكالا 1 كنعاود عاوتاني نحدد شنو هو المينيموم وشنو هو لانديس مينيموم. توجور كنرجع لي زانستركسيون. شنو هما لي زانستركسيون؟ ان المينيموم غوسوا طاب اي. طاب اي في هذه الحاله هو طاب 1. داكوغ. اي لانديس مينيموم غوسوا شحال؟ غوسوا اي. غوسوا 1. واش باقي اللي طرح التساؤل؟ واش باقي عندك نفس لا كيسيون بالنسبه لهاد لي زانستركسيون؟ ان لا قلبناهم. لا صافي فهمت، شكرا. دونك هنايا نكملوا. غادي ندخلوا بوغ جي. بوغ جي ايكالا كنبدا. شنو قلنا؟ بوغ جي ايكالا اي بلس 1. وهنايا كيبان لنا دونك هاد بوغ اي ايكالا 1 شنو كنقصدوا؟ ان تخلينا على لاكاز الاولى وغادي نبداو من هنا، بحال اللي قلنا قبيله، بحال اللي اتفقنا قبيله درنا مانيويلمون. دابا هادشي كنديرو بالبروغرام. دونك انا هادي ضمنتها ان فيها المينيموم، غنخليها ونبدا مع اللي من بعدها. دونك لو نوفو طابلو اللي عندي راه ماشي هو الطابلو كامل. نورمالمون لو نوفو طابلو هو هذا من 1 2 3 و 4. دونك هذا هو لو نوفو طابلو ديالي، هو اللي خصني عاوتاني نحدد له المينيموم وندير لا ميزاجور. داكوغ. دونك هنايا بور جي ايكال اي بلس 1. علاش كندير اي بلس 1؟ حيت انايا بادي من اي وخصني نكومباري مع اي بلس 1، ما غاديش نكومباري مع هذا مع نفسه. دونك خصني نكومباري مع اللي من بعدو. دونك اي بلس 1 في هذه الحاله هي 2. داكوغ. دونك شنو غادي يوقع؟ غادي ندخلو في لا كونديسيون بيان سور سي نفس لا بوكل. دونك سي طاب اي او لا طاب جي انفيريور من المين. واش هادشي دونك المين باش نعقلو لا فاريابل مين شحال فيه؟ فيه جوج، حيت راه في الاول درنا لينيسياليزاسيون ديالنا. دونك مزيان. دونك واش طاب جوج زعما 7 كبر من صغر من جوج؟ 7 صغر من جوج؟ لا فوق. داكوغ. دونك نرجع بوغ جي ايكالا 3 هاد المره. دونك ندير سي ونشوف عاوتاني نفس لا كونديسيون. طاب 3 صغر من المين. طاب 3 فيها 9. واش 9 صغر من جوج؟ فوق. ارجع لا بوكل بوغ جي ايكالا 4. نشوف سي. سي طاب 4 صغر من المينيموم. طاب 4 شحال فيها؟ طاب 4 فيها 5. واش صغر من المينيموم؟ فوق. لاحظتوا؟ دونك هنايا منين فوق شنو غادي ندير؟ غادي ندير داك الميزاجور، ولكن الميزاجور ما غادي يعطيني تا حاجه جديده. ديجا داك الشيء اللي كاين هو اللي بقى. انتم غادي تلاحظوا. دونك غادي نخرج للانستركسيون. لي زانستركسيون ديالي شنو كيقولوا؟ كيقول لك اسيدي طابلو ديال لانديس مينيموم
باش نتفقوا على واحد الحاجه ان هادو ما تغيروش من الاول. دونك المينيموم فيه جوج والانديس مينيموم فيه واحد، هو واحد. دونك بحال اللي كنقول لما ندير دابا هذا الشيء هذا. دونك طاب انديس مينيموم فيه واحد غوسوا شنو طاب اي فيه واحد. دونك نفس الحاجه. وشنو قلنا؟ طاب اي هي واحد غوسوا المينيموم، والمينيموم شحال هو جوج. دونك الطابلو غيست لا ميم. هذا الاول هذا. دونك سالينا من اي ايكال 1 غادي ندوزو ل اي ايكال 2. ونديرو غير هنايا pour i égale 2. دونك دائما هذه القضيه ديال المينيموم. دونك الطابلو الجديد اللي عندي دابا هو هذا، حيت نبدا من لانديس 2. الاخر صافي راه عرفتو راه فيه هو اللي فيه المينيموم. كون فو فولي صراحه. دابا راه هادشي اللي كنديرو حتى هنايا بحال اللي كنقولوا با ابا، بحال اللي كنديرو با ابا. غادي نكملو بعدا pour i égale 2. دونك لا استراتيجي اللي غنمشيو بها دابا، فعاود ما ندير لا ديرو نتايا ودير با با باش تعاود تاكد من هاد لي زيتاب كاملين تزيد تفهم. حنايا من بعد ما نديرو هاد لا سيميلاسيون غادي نمشيو نيشان نكوديو بالسي باش نديرو لو 3 تيب باش يقضينا الوقت في هاد لا سيونس. داكور؟ ولا كان شي سؤال معاد في لا بلا ما تقلقش ولا شي حاجه كونتاكتيني. دونك هنايا بوغ اي ايكالا 2 قلنا كنديرو نفس الحاجه من كنعطيوها tab 2. ça veut dire que المين غادي يولي فيها المين غادي يولي فيها 7. et l'indice مين غادي يولي فيه جوج بيان سور. داكور؟ غادي ندخل pour g égale 3. غنبداو ب 3 نيشان. داكور؟ حيت e plus 1 دونك si donc c'est quoi? Si tab J inférieur à min. donc tab J inférieur à min. tab J شحال فيها؟ فيها 7 فيها 9. طاب جي هي 3. طاب 3 فيها 9. واش صغر من المينيموم؟ لا. دونك صافي غادي نمشي ندير فوق وغادي نمشي فوق جي ايكالا 4. وغادي نشوف واش لا كونديسيون اي فري. دونك سي طاب 4 inférieur à 1000. طاب 4 شحال فيها؟ فيها 5. واش inférieur à 1000 دونك فري. دونك هنا غادي ندير ليشونج. دونك شنو غادي يوقع؟ دونك قلنا كو المينيموم غادي نعطيلو طاب جي يعني طاب 4. يعني المينيموم غادي يولي فيه شحال؟
5 داكوغ والانديس مينيموم حتى هو غادي يتغير وغادي نعطيه جي انديس مينيموم حتى هو غادي يتغير وغادي نعطيه جي دونك جي هي 4 دونك من بعد غادي دير ليشونج وليشونج شنو غادي يعطينا اننا غادي نيشونجيو ما بين هذا وهذا دونك غادي تعطيني هنايا 5 وهنا 7 دونك بقى لي لا ديرنيير pour i égale à 3 دابا فوالا pour i égale à 3 la même chose دابا شنو انا داير i غادي تمشي من الزيرو jusqu'à n moins 2 n moins 2 هي 3 دونك غنحبس حتى 3 نورمالمون supposons que درت n moins 1 كما العاده n moins 1 n moins 1 هي 4 دونك كنشوفوا pour i égale à 4 شنو غادي يوقع pour i égale à 4 pour i égale à 4 شنو كاين عندنا غادي ندخلوا في جي غادي ندخلوا في pour j égale à quoi i moins i plus 1 i plus 1 شحال هي 5 وانا الطابلو ما عنديش فيه 5 داكشي علاش درنا n moins i من 0 à 3 ولا à n moins 2 داكور وخلاص جي بقى n moins 1 كوم دابيتود دونك هكا الا كملتي غادي تكمل لو تري ديال الطابلو ديالك وغادي تولي هنايا 7 وهنايا 9 فهو الطابلو ولا تريي في لوردر كرواسون بلو تيب دو تري بار سيليكسيون داكوغ دونك غنحاولوا نكوديو هادشي سي كاين شي كيسيون في الالغو اول حاجه نحط لو طابلو ديالي انت طابلو اللي بغيتي نديرو استاذ وي استاذ في الانستا ديال تيتوان ما كيخدمش كاع معنا باللونغاج سي عندنا حنا حتى الاس 2 ما عرفتش واش لي زانستا الاخرين حتى هما كيخدموا دابا هذا هو ما لازم بنفس الكلام. الدراري طلبوا لي سي فهمتي دونك هادشي استاذ احنا في اكا دايره الناس فوالا داك الشيء انا داك الشيء اللي شفت في البروغرام ديال لي زانسا عندهم الالغوريثم في لي تي بي وكذا كيطلبوا منهم سي وتا في لي بروجي داكوغ دونك هكا كنحاولوا نشوفوا كلشي شنو انا شفت تقريبا كلشي كيدير هاد انتو هادشي واش كيتبدل من لونغاج لاخر باغ اكزومبل لونغاج سي كتبدلها انت ما كتبقاش انت كتبقى شي حاجه اخرى اند واش انت كتهضر على انت فوالا دونك هاد انت هادي غنحاولوا حيت راه درت تقريبا لي زيكيفالونس في لا سيونس بريسيدونت بدينا السي في لا سيونس بريسيدونت وعطيت لي زيكيفالونس
ماشي حيت حنا بروف ديالنا في انساتي باقي ما شفناش هاد اللونغاج انا غير ماشي كنحكي على لا سيونس ديالنا دونك اللي مجموعين حنا فيه ماشي مشكل. دونك كنعاود ازيرو. دونك في البروغراماسيون سي لا ديكلاراسيون دو فاريابل كدا بحال في البروغراماسيون سي كامله. دونك فاش كتجي تبدا كديكلاري هاد لي بيبليوتيك ضروري، ماشي ضروري يفهموهم دابا، مي ضروري كنديكلاريوهم حيت هما اللي فيهم لا ديسكريبسيون دي فونكسيون فاش كنخدمو. داكوغ بحال int main سي اون فونكسيون، print f سي اون فونكسيون اكسيتيرا. دونك انت كديكلاريهم وتهني راسك. من بعد كتدخل لهاد المين. هاد المين فيه كيتيكزيكوتا لو بروغرام برينسيبال. هنا كندير لا ديكلاراسيون دي فاريابل وكلشي ولي انستركسيون ديالهم الداخل بين هاد لاكولاد وهاد لاكولاد. دونك بحال اللي بغيتي تقول هاد لاكولاد هادي الاولى هي ديبي وهادي هي فان في الالغوريثم. داكوغ دونك هادي ديبي وهادي فان. غير هنايا الداخل ديال الديبي فين كنديكلاغيو لي فاريابل. الوغ لي فاريابل اللي عندي في المثال في هذا الاخر عندي دو تيب اونتي. غنحتاج غير اونتي في البروغراماسيون سي هي انت. داكوغ فاش كنبغي نديكلاغي انت في الالغوريثم كنديكلاغي لو تيب في الاخر. في البروغراماسيون سي كنديكلاغي لو تيب في الاول وكنجيب لو تيب دو فاريابل في المثال. نديرو اي نحتاجو اي ونحتاجو جي. جي ندير ساكا غنحتاج فاريابل سميتو مين ونحتاج فاريابل سميتو انديس مين. كما تقدر ديكلاغي كل فاريابل بوحدو. في المثال دير انت ام ودير بوين في الاخر كندير واحد بوين فيرغول. في الاخر كنديرو بوين فيرغول. هنايا بيناتهم فاصله وفي الاخر بوين فيرغول. لو طابلو كذلك كندير انت تاب نسمي لو طابلو ديالي نحط فيه لا طاي ديالك. لا طاي سهل غادي نعمر لو طابلو نحطو عامر ولا عطي ليوتيليزاتور هو اللي يعمرو بحال. دونك ناخدو لو ميم طابلو خمسة بغيتي تبدل ماشي مشكل. ناخدو دي زوطخ فاريابل ناقص جوج ناقص 4 خمسة جوج واحد اكسيتيرا. دونك خصنا نحترم لي زيليمون 1 2 3 4 5. داكوغ ولا باش نمشي بحال الاخر ندير واحد الفاريابل هنايا نسميه ان كرون ان ونعطيه في المثل واحد لا فالور اللي هي سان باش نبقى خدام بهاد ان كيبان لي احسن. نحطو هنايا بحال دونك سي لا ميم شوز. ودائما كتسالي بواحد البوين فير. داكوغ كاين شي كيسيون؟ 1 2 3 4 5. دونك مزيان. دونك هنايا قلنا عندك لو شوا باش تعطي دابا ندخلو في لو تري. ما عطيناش لوتيليزاتور هو دخلنا لو طابلو. حنا عندنا ليليمون طابلو. شنو غادي ندير في الاول؟ غادي نافيشي لو طابلو كما هو. غادي ندير غير لافيشاج. باش غادي ندير لافيشاج بلو باركور. دونك ندير لا فونكسيون بور ليكيفالونس ديالها في البروغراماسيون سي هي فور. دونك فور ديجا بور كتحتاج واحد الكونتور. دونك فور حتى هي كتحتاج الكونتور. دونك نديرو كا ايكال زيرو من زيرو جوسكا كدير بوين فيرغول جوسكا اي او لا كا يكون انفيريور ستريكتومون à n grand N point virgule k plus plus يعني l'incrémentation de k وكتبدا. دونك هذا هو الديبي ديال بور وهذا هو الفان ديال بور لي زاكولاد. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ باغي نافيشي لا فونكسيون دافيشاج بروغراماسيون سي هي برينت اف. داكوغ دونك باش تافيشي شي فاريابل خصك تكتب غير سميتو. دير طاب اي في المثال انا باغي نافيشي
غادي afficher le tableau غادي نديرو tab k. Donc pour k égale à 0 غادي afficher les tab 0. Pour k égale à 1 afficher les tab 1. وغادي ندير بوان فيرغول. غير هو في البروغراماسيون سي زايده واحد الحاجه صغيره. شنو هي؟ كو كل تيب مثلا كاين تيب اونتيي، تيب ريال، تيب كاركتير، داكور. كل تيب عنده واحد لانديكاتور. لانديكاتور بور لو تيب انت هو بورسونتاج دي. باش كدير بورسونتاج دي غادي تافيشها لك هاد لو طابل، داكوغ. دونك من بعد شنو غادي نمشي ندير؟ غادي ندير نكمل اولا ندير لا تراديكسيون ديال الالغوريثم اللي كتبت قبيله. دونك الا كان عندكم سكريني تبعوا معايا شنو كنديروا. دونك بور اي ايغال 0، دونك هي فور شنو هي اي، خليت نفس لو فاريابل ايغال 0. شنو غندير هنايا؟ اي jusqu'à n-2. دونك هنايا غادي ندير i inférieur. إلا درت inférieur égal دير n-2 ماشي مشكل. n-2 هنايا دير i plus plus bien sûr. i plus plus. فوالا. دونك شنو آخر؟ أول حاجة كنبداو بها هي قلنا المين شنو كنعطيوها؟ هنا الحاجة اللي متغيرة نسيت ما قلتها لكمش، كولافيكتاسيون في الالغوريثم كنديروها وي اي انفيريور ايكال ان موان. نقدروا عاوتاني نقولوا اي انفيريور ستريكتومون ان موان ان. هي صحيح. صحيحة، غير ما بغيتش نبدل. داكوغ صحيح، تقدر دير انفيريور ستريكتومون ان موان زان. صحيحة بحال اللي كندير هنا انفيريور ستريكتومون ان بحال داكوغ. غير بغيت ندير بحال الالغوريثم وصافي. دونك هنا المينيموم شنو غادي نعطيوه؟ قلنا كنعطيوه طاب اي، داكوغ. طاب اي فوالا. اي لانديس مينيموم الفاريابل هذا شنو كنعطيوه؟ كنعطيوه اي. بغينا واحد النصيحة، نيساي با دو شونجي لا فالور دو اي. انت براسك دابا دير لاكريمونطاسيون ولا تبدل لا فالور ديالها، عمرك تبدل لا فالور ديالها، حيت هنايا فور ممنوع تبدلها، هي اللي كتبدلها، كدير لاكريمونطاسيون كل مرة. دونك شنو عاوتاني غادي ندخلو في واحد اون اوتر بوكل. الا بقيتو عاقلين شنو هي لا بوكل؟ فور عاوتاني، داكوغ. فور جي ايغال اي بلس 1 اي بلس، داكوغ، jusqu'à n او ج inférieur ou égal à n. هنايا دير n ولا n الا بغينا نحافظوا على نفس الحاجه القبيله دير n موان زان، داكوغ. وغادي دير جي بلس بلس. راه كنا دوينا عليها لا سيونس بريسيدونت كو في الالغوريثم هذيك بلس بلس ما كديرهاش في الالغوريثم بحال اللي باغ كونفونسيون لا فونكسيون بور كدير لاكريمونطاسيون بوحديتها، داكوغ. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ قلنا كنقلبوا كندخلوا في لا كونديسيون سي. لا كونديسيون سي عاوتاني هي اف، هي اف هذه هي سي. شنو قلنا؟ طاب جي inférieur quoi? Inférieur à min. Donc si la condition est vraie, alors alors ça y est que tu as la désaccolade d'ailleurs. La désaccolade ديالها التالي. Donc هذه fancy. D'accord. Donc هنايا شنو قلنا؟ إلا كانت هاد لا كونديسيون فري شنو كندير؟ المين نافيكتي ليها لافيكتاسيون هي ايغال، داكوغ. دونك كنافيكتي لها كوا؟ كنافيكتي ليها طاب جي.
اي لانديس مينيموم شنو كنافيكتي له؟ كنافيكتي له جي. فوالا دونك هنايا هذه هي البلان ديال هاد الفور هادي ولا هاد الفور هكا. قلنا فاش كنخرجوا من هاد الفور كندير لا ميزاجور. لا ميزاجور شنو هي؟ هي طاب انديس مينيموم ايكال كنافيكتي له شنو؟ طاب اي. داكوغ. اي من بعد شنو كندير؟ طاب اي. شنو كنافيكتي لطاب اي؟ كنافيكتي لا لو مينيموم. دونك هكا ساليت لو بروغرام ديالي. من بعد فاش ساليتو خصني ندير له لافيشاج ياك. فاش ساليت لو بروغرام خصني نافيشيه. دونك كنافيشيه بنفس هذا البروغرام قبيله. لي انستركسيون ديال لافيشاج. غير هنايا هاد الكا نسميها دي. دير هنايا دي عاود دير لو كونتور كما كانت كار بدا دي. وخصني نديكلاغيها في الاول. الاول رجع ديكلاريها مع خوتها هنايا. قلنا واحد دي حتى جيناها ديكلاريها. داكوغ. دونك نبويلديو هنايا فاش كدير هاد بويلد صافو دير كومبيلي او عطانا واحد ليغور. قالنا في السات قلنا شنو ايرور فاريابل سايزد اوبجيكتيف ماي نوت بي انيشاليزيد. دونك هنا قلنا ما انيشاليزيش الطابلو ديالي. نورمالمون انا انيشاليزيتو درتو انيشاليزاسيون. كاين مشكل في هذا الكومبيلاتور كان دار لي نفس المشكل لا سيونس بريسيدون. دونك هنا الا درتي 5 جو بونس غادي يبقى المشكل. فوالا خصك تعطيه لا طاي ديريكت. الكومبيلاتور فيه مشكل كل كومبيلاتور هاد لي ديتاي هادو يعني ماشي مشكل. دونك هنايا لا طاي ديالي هي 5 وما غادي تشونجي لي في البروغرام حتى حاجه حيت ان ديجا ايكالا 5. داكوغ. دونك هادشي اللي كاين. دونك غنحاولوا نيكزيكوتي. الا لاحظتوا هنايا شنو دار؟ افيشا لي هادشي ملاصق. هاد لي نومبر ملاصقين هنايا. دونك انا افيشيت دو فوا. افيشيت المره الاولى هنايا لانديسكا وافيشيت هنايا عطاني هادشي ملاصق. دونك انا باش ما يعطينيش ملاصق اول حاجه غادي دير اسباس هنايا. باش كل رقم يدير اسباس عاد يكتب لي مورا. داكوغ. ثاني حاجه فاش تقول له فاش تسالي لافيشاج ديال هادشي نقص السطر. شنو هي نقص السطر بروغراماسيون سي؟ فوالا كدير هاد الانستركسيون كدير اونتي سلاش ان كتنقص. داكوغ. انا خصني فاش يافيشي لي هنايا يسالي لافيشاج ينقص. داكوغ. دونك هنايا هادشي اللي غادي دير نحبس هذا ومن بعد غادي نعاود اكزيكوتي. دونك هنايا بحال اللي كنكومبيلي كاين شي ايرور. برينت اف هنايا برينت اف. فوالا. دونك هنايا دونك لاحظ في الاول عطاني لافيشاج ديال الطابلو. هذا لافيشاج. دونك موان 2 موان 4 5 2 اي 1. من بعد درنا لو تري. دونك اصغر واحد هو ناقص 4 اللي موراه ناقص 2 اللي موراه 1 2 و5. دونك هنايا انت دخل لي فالور اللي بغيتي كيدير لك لو تري بار سيليكسيون. هنايا لو طابلو تريي بغيتي تزيد شي ميساج ولا شي حاجه لو طابلو تريي هو هذا. دونك تقدر تزيد لو ميساج حتى وتحط لو طابلو ديالك.
دونك هنايا كيلكو سوا لا تاي، كيلكو سوا لا تاي ماشي مشكل. غادي تدخل لي فالور ديالك، وهاد الالغوريثم ولا هاد البروغرام هذا يتخيل لك المسائل. كاين شي كيسيون؟ دونك نمشيو. دونك شفنا ليكزامبل الاول، نشوفو اللي مراه لو تري بار لو تري ابي. دونك باش نفهمو مزيان لو تري ابول، عاوتاني نديرو بحال قبيله، نحطو واحد ليكزامبل ديال طابلو. فوالا، صافي 5 0 1 2 3 et 4. صافي لي زيليمون قبيله كاع 5 جوج 7 9. داكوغ. دونك هاد باغ بول شنو كتعني؟ كتعني انك كنتيستيو بول باغ بول. دونك كنتيستي في الاول هاد لا بول هاد، واش هاد ليليمون هذا، لا، واش هاد ليليمون هذا صغر من هذا ولا كبر من هذا. الا كان هاد ليليمون هذا كبر من هذا، دونك نشونجيو لومبلاسمون ديالهم. دونك نشونجي لومبلاسمون ديال هذا مع هذا. دونك شنو غادي تولي هنايا في هاد لا كونديسيون اي فري. دونك غادي نشونجي لومبلاسمون، نشونجي لومبلاسمون. دونك غتولي لي هنايا جوج وهنايا 5. عاوتاني غنمشي للابيل الثانيه. فوالا، من بعد غادي نمشي لهاد لابيل هادي. داكوغ. دونك عاوتاني الا كان هذا هاد ليليمون هذا صغر من هذا غادي نشونجي، سينو ما نشونجي حتى حاجه. دونك في هاد المره القضيه مزيانه، دونك ما كاينش شونجمون. وغادي نمشي عاوتاني لابيل الثالثه، غادي نتيستي واش هذا كبر اولا هاد ليليمون هذا كبر من هذا. فوالا، الا كان وي نشونجي. دونك هنايا ما كانش ايشونج، ونمشي لابول التاليه كاع. دونك نشوف نتيستي واش هاد ليليمون كبر من هاد ليليمون. وي سي وي، بدل لي لومبلاسمون ديالهم. دونك هذا هو لا لوجيك ديال لو تري باغ بول. هذا هو لا لوجيك ديالو. دونك كترجع ليه هنا الان وهنايا 9. داكوغ. دونك عاوتاني من بعد نديرو لا ميم شوز، غادي نعاود ا0. غادي نتيستي هاد لابي، لقيت هاد ليليمون صغر من هذا اولا لقيت هاد ليليمون اللي لقيتو كبر من هذا. دونك كنشونجي، سينو ما نشونجي حتى حاجه. عاوتاني لا ميم شوز، وغادي نبقى نعاود هاد لو تري هذا كنحصل على لو طابلو التالي تريي. داكوغ. دونك هاد لا ميثود هادي سابيل لا ميثود باغ لو تري باغ بول ولا ابي. داكوغ. دونك هنايا غادي نبدا بحال قبيله، نكتبوا الالغوريثم.
دونك هنايا ما غاديش نخدمو بحال قبيله بالمينيموم ولا بالماكسيموم ولا شي حاجه. دونك غادي كنتيستي غير بيناتهم غير لي زيليمون اونتر حتى كنحصل على كنحصل على لو طابلو اتريي. دونك هنايا اول حاجه غادي ندير هي لا ديكلاراسيون دو فاريابل. دونك غنحتاج في لا ديكلاراسيون دي فاريابل غنحتاج دي كونتور مثلا اي جي ا. هادو سو سون دي زونسي. وهنايا غادي نحتاج طابلو في المثال de taille n تا هو entier. دونك هنايا هاد المره هادي تقدر تطلب من لوتيليزاتور هو يعمر لك لا بوكل او يعمر لك لو طابلو. دونك باغ اوتيليزاسيون دو لا بوكل pour i مثلا لا k égale 0 a n moins 1 faire. دونك نقولوا له print f ماشي print écrire entrer une valeur. داكوغ من بعد غنعطيه باش يدخل لنا هاد لا فالور لير اون فالور ديجا باش نعرفوا ليكيفالونس ديالها في ستي شنو هو. لير طاب ك لو كونتور ديالي دابا هو ك. ندير هنايا فان كور. دونك دابا خصني ندخل في l'algorithme de tri. دونك ندير فعاود ما ندير لا بوكل فور ندير واحد لا بوكل répéter ton que répéter ton que. وديما غادي نبقى انيسياليزي واحد لا فاريابل 0. دونك افيكتي له لا فالور 0 سنديكلاري من بعد وغادي ندخل في واحد لا بوكل بور. دونك بور i égale à 0 a ai ولا an moins 2 بحال قبيله. دونك faire دونك هنا ما كنديروش الخواص. وغادي نبقى ندخل في لا كونديسيون سي. دونك سي طاب i كبر من طاب i plus 1. دونك غادي ندير واحد لو فاريابل تومبورير هنايا. هاد الفاريابل تومبورير غادي نعطيه الا كانت هاد لا كونديسيون اي فري. شنو كندير دابا هنا؟ كنبدا من اي ايكال 0 وكان نكومباريها مع ليليمون سويفون بحال اللي قلنا قبيله. دونك هذا هو لو طابلو ديالي. عندي هنايا 5 2 3 ولا 7 9 اي 1. دونك كنكومباري بول باغ بول. داكوغ بول باغ بول. دونك في الاول كنكومباري لا بول الاولى. لا بول الاولى شنو هي هاد اي هاد لو طاب اي او لا طاب 0 في الاول مع لو سويفون. الا كان كبر منه دونك شنو خصني ندير؟ خصني ندير ليشونج دو كاز. هذا يولي هنايا وهذا يولي هنا. داكوغ دونك باش ندير هادشي خصني واحد لا فاريابل تومبورير باش نشونجي دو فاريابل. خصني ضروري اون تروازيام فاريابل باش ندير ليشونج. دونك هذا تا هو تنديكلاري من بعد.
دونك هذا reçoit tab i وكنديروا لا ميثود l'échange entre deux variables اللي كنا ديجا شفناها. دونك tab i هنايا عاوتاني reçoit tab i plus 1 et tab i plus 1 reçoit quoi? Reçoit la variable temporaire اللي ستوكينا فيه la valeur de tab i. D'accord? Donc, une fois دخل في la condition aussi, une fois ندخلوا في la condition aussi, غادي augmenter ولا غادي incrementer هاد الفاريابل هذا. دونك علاش هاد لو فاريابل؟ هاد لو فاريابل سي ان انديس كوم كوا راني لقيت واحد ليشونج، حيت دابا انا غادي ندخل في واحد لا بوكل، اللي مرتبطه بواحد لا كونديسيون. دونك محدي كنلقى لو طابلو ليشونج اونتر دو كاز، يعني راه مازال ما تتخياش لو طابلو، مازال ما درتش لو تري دان طابلو. دونك فوقاش غادي نتاكد انني درت لو تري دان او لو طابلو تتخيا؟ حتى انني ما ندخلش لا كونديسيون، ما غاديش ندخل لهاد لا كونديسيون. دونك الا ما دخلتش لهاد لا كونديسيون ام ريست ايغال ا زيرو. دونك انا فوقاش نسالي هاد لا بوكل ريبيتي طونكو، فوقاش نساليها؟ غادي نساليها فاش غادي تكون ام ايغال ا زيرو. طونكو ام ديفيرون دو زيرو غادي نبقى نبوكلي، غادي نبقى ندور ونستف بول باغ بول حتى نتخيل لو طابلو كامل. دونك هاد ام، هاد لو فاريابل ام هذه هي الاهميه ديالو، سي ان انديس اللي كيبين لي الا كان زيرو راه ما كاينش ما لقينا حتى عدد كبر من عدد، دونك راه لو طابلو اي تريي. سينو الا كان ديفيرون دو زيرو راه ديجا دخلنا لا كونديسيون سي وهي اللي اوغمونطات، هي اللي دارت لانكريمونطاسيون با كونسيكون دونك مازالنا لو تري. دونك هنا غير هذه كتكتب في الالغوريثم كنكتبوا غير بيتي دونك كنكتبوها حتى لتحت تشوفوا ليكيفالونس ديالها بستي. دونك صافي، دونك سالينا لا كونديسيون. فاش كنساليو لا كونديسيون نديرو فانسي et voilà هادشي اللي كاين. دونك فانسي F1 pour F الثالث فان بور. هنايا شنو خصني طونكو تجي هاد لا كونديسيون تاع التالي. دونك ريبيتي طونكو كوا؟ طونكو ام ديفيرون دو زيرو. دونك الا كانت ام ايغال زيرو غادي نخرجوا من لا بوك. داكوغ. دونك هادشي اللي كاين. من بعد غادي نديروا البرينت ديال او لا لافيشاج ديال لو طابلو ديالنا متخيي، نلقاو متخيي. دونك هنا ندير بور G égale à 0. ديما انا دونك هادشي pour J افيك نبداو من الزيرو. دونك A N moins 1 faire F print F ou là affichage نديرو écriture. إلا كاينة شي question écrire. دونك إلا خصني نافيشي لو طابلو غادي نافيشي لو طابلو تاب جي. فوالا هادشي اللي كاين. دونك ندير فان دو البروغرام. غير هنايا بحال قبيله هاد فين هي.
دونك هاد لا فونكسيون بور مشينا حتى ل n-2. علاش كندير n-2؟ حيت ما كنبقى ديما كنكومباري. انا عندي الكومباريزون مع ليليمون اللي عندي دابا مع ليليمون سويفون. دونك فاش الا درت n-1 غادي نوصل لهذا ونبغي نكومباريه مع ليليمون سويفون، ما غاديش نلقاه. دونك انا كنوصل غير حد هنا. دونك n-2. دونك هذه هي n-2، كنوصل لهنا وكنكومباريه مع هذا. داكوغ، هذا هو لا فان د لا كومباريزون. هكا خصها تكون عندي. دونك هادشي نمشيو نديرو لا تراديكسيون اون سي. Il y a une question, vas-y. Donc, la décimétrie par bulle, la A bulle. Voilà. C'est pour le programme d'IRNA. Donc, أول حاجة غادي نديكلاري لو طابلو ديالي int tab int tab غادي ندخل فيه لا طاي ديالنا. هنايا نكون درت بحال قبيله int n، غنخدم غير n égal 5. دونك égal خليت نعمرو لو طابلو ديالنا. دونك من بعد نديكلاغي لي فاريابل ديالي int. شنو احتاجينا 3 كونتور جو بونس. واحد ديال باش ندخلو دونك k d i و j. فوالا. دونك احتاجيت لانديس m. لانديس m هو اللي قلنا كيعطينا واش نخرج من لا بوكل ولا لا. واحتاجينا لا فاريابل طومبورير باش كندير ليشونج اونتر دو زيليمون، نسميه طوم. فوالا. دونك من بعد شنو قلنا غادي نعطيو ليوتيليزاتور هو يدخل لنا لي فالور. دونك فور. دونك نديرو هنايا نبدلو لا طاي في المثل نديرو 10 هاد المره نديرو 10. دونك فور. دونك i égale à 0. i égale à 0. i نعملو لا فاريابل k نخليو k inférieur à n. k plus l'incrémentation de k. D'accord. Donc من بعد شنو غادي نديرو؟ غادي نقولوا لليوتيليزاتور printf هو يدخل لنا لي فالور. entrée la première valeur. Il a بغيت نقولوا la première donc المره الجايه خصني نقولوا la deuxième la troisième etc. دونك انا شنو غادي ندير؟
تعاود غادي هاد لاطاش لي ريبيتيتيف ديجا انا في واحد لا بوكل اللي كتعاود. دونك لا بروميير ايكيفالون كا ايكال زيرو. دونك مزيان، دونك ندير بورسونتاج تي، انا في عاود ما ندير كا بلس 1 حيت انا في لا بروميير باغي لا فالور نيميرو 1 نكتب له لا فالور بعدا لا فالور 1. دونك داك 1 خصها تافيشا ليه هنا. دونك فيما انت بغيتي تافيشا هذاك الفاريابل دير له هاد البورسونتاج دي. داكوغ وصافي، وغادي نمشيو نحطو هنايا نديرو فيرغول. شنو هو اللي باغي تافيشا لي دابا؟ هو كا بلس 1. داكوغ كا ايكال 0. المره الاولى غادي تافيشا لي 1 حيت 0 بلس 1. من بعد غادي ندير سكان اف. سكان اف هي ليكيفالونس دو لير سكان اف. دونك لا ميم شوز فاش كنبغي ندخل شي فاريابل كندير هاد الانديكاتور ديالو ولا لي البورسونتاج دي اللي درت هنا غادي نعاودها هنايا. غير هو هنايا كنديرو لادريس كنرمزو لها بهاد الرمز هذا. دونك نديرو طاب كا. فوالا دونك هادشي اللي كاين. دونك هنايا هاد لا فونكسيون هادي، هاد لا فونكسيون كتعطيني باش ندخل نعطي لك لا بيرميسيون ليوتيليزاتور انه يدخل لنا لي فالور. داكوغ دونك من بعد نقصو سطر برينت اف. دونك باش نقص سطر شفناها قبيله، دونك ندير كونتي سلاش ان. من بعد كندخلو لا فونكسيون ديالنا او الالغوريثم ديالنا دو تري. هذا هو المهم. دونك ها هو لو طابلو دخل. خصنا نتخيوه دابا بلو تري باربول. داكور دونك هنايا استعملنا قبيله لا بوكل ريبيتي طونكو. لا بوكل ريبيتي طونكو ليكيفالونس ديالها في سي هي دو وايل، تسمى دو وايل. دونك كنبدا دو. داكور ندير دو زاكولاد ماشي دو كروشي، دو زاكولاد. اي هنا كنكتب وايل. دونك هي بحال لا بوكل ريبيتي، غير هي بيرمي دافيشي واحد هاد لي انستركسيون او موان اون فوا. لا بوكل وايل لا خاصها. دونك لا كونديسيون شنو كنا دخلنا فيها قبيله؟ ام ديفيرون دو زيرو. عاقلين شنو هي ديفيرون دو زيرو؟ هي هادي لو بوين ديكسكلاماسيون و ايغال وكندير زيرو هنا. غير هنايا كتزيد واحد البوين فيرغول. داكوغ وندخلو لي انستركسيون ديالنا دابا. دونك هذا هو لو ديبي ديال ريبيتي، وهذا هو لا فان ديال لا بوكل ديالنا. داكوغ دونك دابا غادي ندخل. اول حاجه كتانيسياليزي اشاك فوا كتانيسياليزي داك لانديكاتور ام. داكوغ وكندخلو في لا بوكل فور اي. غنبدا من زيرو i inférieur strictement à n-1. قبيله درت n-2، الا بغيتو ديروا n-2 ديروا او ايغال بحال. دونك ونديروا لانكريمونطاسيون دو i. داكوغ وندخلوا في لا بوكل ديالنا. لا بوكل شنو كدير؟ لا بوكل كتبدا بكونديسيون. لا كونديسيون سي ليكيفالونس ديالها هو i. شنو هي داك لا كونديسيون؟ لا كونديسيون اسيدي هي دائما كتكومباري لك ليليمون ليليمون اللي عندنا دابا مع ليليمون سويفون اللي كاين. دونك باش نكومباري شنو كندير؟ طاب i الا كان كبر من ليليمون سويفون دير لي ليشونج. داكوغ حيت حنا باغيين لوردر كرواسون نورمالمون.
دونك شنو كنديرو طاب اي بلس 1 مع ليليمون سويفون فوالا. دابا الا كانت هاد لا كونديسيون فغي الوغ كنعبرو عليها بهاد لي زاكولاد. شنو غادي دير؟ غادي نحتاجو هاد لا فونكسيون، هاد لو فاريابل طومبورير غادي نستوكيو فيه طاب اي. ما كيهمش هنايا باش بديتي واش بطاب اي ولا بطاب اي بلس 1، ما كيهمش، بحال اللي بديتي به بحال. دونك طاب اي هنايا من بعد خصك تحترم الترتيب. دونك كدير طاب اي ايكالا كوا نحطو فيه طاب اي بلس 1. اي بلس 1 فوالا. ومن بعد طاب اي بلس 1 غادي نافيكتيو ليلو لا فاريابل طومبورير كوم دابيتود. فوالا داكوغ. دونك هادي هي باش غادي نعرف انا راسي باش دخلت لهاد اف غادي نانكريمونطيو هاد لانديكاتور ام. داكوغ دونك كندير ام بلس بلس ديال انكريمونطاسيون دو ام. دونك هادشي كاين. من بعد كتخرج من لا بوكل. هذا هو دونك وكنعاود الى خرجت من لا بوكل. دونك كنخرج من فور وكنجي لهنا كنتيستي واش ام ديفيرون دو زيرو. وي دونك سي وي عاود لي لا بوكل. فوقاش غادي نسالي تلقى ام ايكالا زيرو. دونك النهار اللي ندخل لا بوكل ما ندخل حتى مره الاف، ما خصني ندخل حتى مره الاف. دونك ما كاين حتى ايشونج. فاش ما غادي ندخل حتى مره ونخرج لهنا شنو غادي نلقى؟ غادي نلقى ام ايكالا زيرو. دونك لا كونديسيون اي فوق وغادي نخرج. ما غاديش نغيبيتي داك الساعه الواي. دونك غادي يكون غادي نديرو لو تري داك الساعه ديال لو طابلو ديالنا. غنكونو درنا لو تري نورمال. دونك شنو دابا غادي نديرو لافيشاج. باش كنديرو لافيشاج بلا بوكل فور عاوتاني. دونك لا بوكل فور شنو غادي نحتاج فيها؟ شنو اللي ما خدمتش؟ جي جو بونس جي ايكال زيرو، جي inférieur à n et g plus plus. Voilà. Donc هنايا print f شنو نديرو؟ غادي نافيشيو اسيدي لي زيليمون دو طابلو. دونك بورسونتاج دي هادي ما كنساوهالناش باش ندير واحد ليسباس باش يبقى يتافيشي لنا بيناتهم ليسباس. وهنايا دير لي لو نون ديال لو فاريابل ديالك. في هاد الحاله هادي لو نون دو لا فاريابل هو طاب اي. ندير بوان فيرتو هنا. ماشي ضروري بويسكو كاين غير انستركسيون اللي تابعه الفور، ماشي ضروري دير لي زاكولاد. فوقاش كنديرو لي زاكولاد؟ فاش كيكونوا بلوزيور انستركسيون سينون بلاش. داكوغ دونك نديرو لا كومبيلاسيون بوحدها نشوف واش عندنا شي ايرور. فوالا هو عندنا واحد ليغور. دونك ليغور في اللينيا 15. دونك شنو هو ليغور؟ قال لي ان بوتيت ان اسيدي راك ما ديكلاريتيهاش، ديكلاريتيناش بوتيت ان. سي فغي انا ديكلاريت غرون ان. دونك غنعاود نسميها بوتيت ان. دونك نعاود نبويدي صافي. دونك هنايا ما كاينش شي ايرور. دونك شنو ندير؟ نمشيو نكزيكيتيو.
هنايا قسم داير ان دونك فوالا. دونك لاحظ معايا هنايا كيعطيني اونتخي لا فالور 1 دونك اونتخي لا فالور 1 اونتخي 7 اونتخي لا فالور 2 1 ناقص 3 10 23 8 77 46 21 اي لا فالور التالية كاع نديروها 0. دونك هنايا في لو تري شنو عطانا 7 دونك كاين شي ايغور هنايا. كاين شي ايغور في لو تري. دونك طونط شنو قلنا إلا كان if tab I supérieur إلا كان supérieur إلا كان l'élément ديال دابا supérieur à l'élément suivant ندير ليه l'échange هادشي اللي درنا. والéchange هو هذا عبرنا عليه طونط égal tab I و tab I عطيناه tab I plus 1 et هنايا درنا l'incrémentation de M. فوالا هنايا في لافيشاج ماشي هنايا الغلط. دونك هنايا بقات لي داك لا فالور اللي هنايا خصني نبقى هنايا الفور شنو درت فيها لانديس جي وانا داير هنا لانديس اي دونك خصني ندير جي بيان سور باش لافيشا لي. دونك كاين مشكل في لافيشاج ماشي في الترياج. دونك نعاودو دونك فوالا. دونك كاين هادو هما لي زيليمون اللي دخلت 4 55 7 1 778 5 5 ناقص 2 7 لا فالور 9 هي 7 ولا فالور 10 هي 3. دونك غنشوفو واش لو تري غادي هو هذاك ناقص 2 1 3 4 5 5 دونك 7 7 55 و 778. دونك هنايا تدخل لي فالور اللي بغيتي هو يدير لك لو تري ديالهم. داكوغ هنايا درنا لو تري باغ بول. دونك دابا غادي ندوزو لو تري باغ insertion. Donc normalement le trait par insertion reste le plus naturel. علاش غنعطي هاد l'exemple هذا. دونك في المثل عندي ديكارت دونك هنايا عندي لي زانديس 0 1 2 3 4. داكوغ بغيت ندير لو تري ديالهم باغ اوردر كرواسون كما شفنا في لي زيكزامبل بريسيدون. ولكن هاد المرة عادي عندي ديكارت واخا. دونك شنو كندير نورمالمون كنجيب هذا هاد ليليمون هذا وكنقارنو مع اللي موراه. داكوغ
دونك شنو كندير الا كان هذا اكبر من هذا كنقلبه اللي كاين. دونك نورمالمون نحطو هنا وهذا كيجي بلاصة هذا وكنقلب. دونك من بعد كنجي نشوف عاوتاني هاد ليليمون هذا. داكوغ دونك دابا غادي نشوفو بوغ هاد ليليمون هذا عاوتاني. دونك بوغ ليليمون ولا لانديس 2. داكوغ دونك هنايا بوغ لانديس 2 غادي نكومباريوه مع نديرو لا كومباريزون مع لي زيليمون اللي من تحت منه. دونك غادي نشوف 7 مع 5. داكوغ واش 7 صغر من 5؟ دونك نو، ما غاديش ندير واحد ليشونج. دونك واش 7 صغر من 2؟ لا. دونك غنخلي هاد لو تري كما هو هنايا. غادي ندوز ل3 وغادي نقارنو مع لي زيليمون بريسيدون. دونك هنايا غادي نشوف واش 9 صغر من 7؟ نو. واش 9 صغر من 5؟ واش 9 صغر من 2؟ دونك هادو كاملين دي كونديسيون. غادي نمشي لليليمون dernier élément. Donc غادي نشوف واش هاد الواحد صغر من 9. دونك سي فري. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير ليشونج. فوالا ندير ليشونج معاه. دونك عاوتاني غادي نقارنو هو نيت هاد الواحد هذا مع اللي قبل منه. دونك واش صغر منه؟ وي صغر منه. دونك ندير له ليشونج. فوالا دونك لا ميم شوز نقارنو مع اللي قبل منه. دونك لا كونديسيون اي فري. دونك صغر منه. غادي ندير ليشونج. وعاوتاني غادي نشوف واش صغر من هذا. لا كونديسيون اي بقى. عاوتاني غادي ندير ليشونج ديالي. فوالا دونك وهكا بهاد لا ميثود هادي اون فوا غادي نوصل لاخر اليمون غادي نكون درت لو تري. دونك هنايا هاد لو تري هذا كيتسمى لو تري باغ انسيرسيون. فوالا دونك دابا غادي نشوفو لا تراديكسيون ديال هادشي هذا لا ميثود باغ لالغوريثم. دونك ندير باركور. فوالا دونك انا نديكلاري لي فاريابل ديالي. لي فاريابل عندي طابلو واحد لا طاي معينه. دونك دو تيب اونتي. عندي لي كونتور اللي غادي نحتاج. دونك اي جي مثلا ك اكسيتيرا. دونك باش ندير ليشونج ضروري غادي نحتاج واحد لا فاريابل تمبورير ضروري. ولا احتاجت شي فاريابل ديكلاري ماشي مشكل. دونك هنايا في الاول الا بغيتي دير لافيشاج ديال لو طابلو ديالي. سينو نمشيو ديريكتومون لو تري ديالنا dans la méthode de tri. Donc pour puisque قلنا كنبداو كنكومباريو هاد ليليمون هذا مع البريسيدون. دونك مع غادي نبداو من اي ايكالا ا اي ولا ا ان موان 1. علاش درت ان موان 1؟ حيت انا وصلت ل 4 ماشي بحق ديالي. كنقارن كنقارن مع اللي قبل منه. دونك ما نقارنش مع ليليمون اللي موراه. دونك هنايا فاش غنوصلو ل 4 راه غادي نقارنهم مع اللي قبل منه. دونك با دو بروبليم باش توصل حتى ل ان موان. دونك هنايا بور فار
ندخل في بوكل وحده اخرى بوغ نحتاج فيها لو كونتور جي. دونك جي هنايا غادي نقول له ايكال اي. دونك غنبقى نبدا جي ايكال اي. من بعد ا اكوا. دونك غادي نوصل لان او لا للزيرو. دونك هنايا ما عنديش سوبيريور ستريكتومون ا زيرو، دونك ندير ان. فوالا ما خصنيش نوصل للزيرو، حيت لا وصلت للزيرو شنو هي الاستراتيجي دابا اللي غادي ندير؟ هي غادي نبقى نقارن مع اللي قبل منه. دونك شنو هو اللي قبل منه؟ دونك واحد غادي نبغى نقارنو مع اللي قبل منه، دونك هو جي موان زان. جي موان زان هي زيرو، ولكن لا وصلت للزيرو غادي نقول جي موان زان. دونك زيرو موان زان ما كاينش هنايا واحد الاليمون، دونك ما خصنيش ندير خصني نحبس حد ان. دونك خصني جي نحبسو حد ان. وهنايا ضروري غادي نديكلاري لو با. لو با هاد المره ما يبقاش يدير لي لانكريمونطاسيون باغ ان، غادي يبقى يدير لي لانكريمونطاسيون او لا ديكريمونطاسيون باغ ان. دونك هنايا جي قال ولا هنايا فور كنعرفو كيفاش نعبرو عليها جي موان زان ولا با هو موان زان. لو با غادي تذكر لو با ديالك هو موان زان. سي بوسيبل ديرها هنايا. دونك فار. Donc, le pas moins 1, ça veut dire J moins moins de langage C. Donc, nous avons la condition if tab J moins 1, il a qu'un supérieur tab J faire alors. نقولوا سي. دونك هنايا كنديرو سي نديروش اف. فوالا. دونك الا كان هاد لا كونديسيون اي فري شنو قلنا كنديرو ليشونج. دونك ليشونج هنايا كنحتاجو لا فاريابل temporaire. دونك كنافيكتي طاب جي. طاب جي غادي نافيكتي لا شنو؟ طاب جي موان زان. طاب جي موان زان غادي نافيكتي لا شنو؟ نافيكتي لا temporaire. لا فاريابل temporaire. وهنايا غادي ندير ان. دونك هنا فان بوغ. هنايا اوسي غادي ندير فان بوغ هاد الفور هادي. من بعد دير لا فونكسيون افيشاج. ماشي مشكل دير لها غتافيشي لو طابلو ديالك بيان سور. دير بوغ ك ايكال 0 ا ان موان زان فار écrire. دونك نديرو ليكريتور ديالاش ديال لو طابلو ك. هادشي اللي كاين. دونك هنايا غادي نديرو فار. فوالا. دونك هذا هو الالغوريثم بلو تري ا بول ولا بلو تري باغ انسيرسيون. باردون لو تري باغ انسيرسيون. دونك هذه هي لا ميثود، هذه هي لا لوجيك ديال لو تري. دونك غادي ندير ليكزيكسيون ديال البروغرام ديالو ديجا واجد. فوالا. دونك هذا هو البروغرام ديالنا. هذا هو البروغرام. دونك هنايا ديجا انا حطيت لو طابلو ديالي فور هادي بوغ افيشي لو طابلو. هنايا هذا هو الالغو ديالنا ولا البروغرام ديالنا. هنايا باش نافيشي لو ريزولتا ديالي. دونك اكزيكوتي. فوالا. دونك هنايا لاحظ معايا لو طابلو
1, moins 2, 7, 9 et 1. هنايا le tableau trié. Moins 2, 1, 1, 7 et 9. Voilà les trois types de tri.